Okay، هسه شو اسمه؟ هسه شنو شو اسوي؟ تأكد سواهم كلهم؟ Inventory ها؟ Redeem. بدي احمل، بدي احمل. ما عندي بعد. اي هذا شنو 2760؟ ما اعرف، انت قول لي، انا ما اعرف، ما تهمني، انت قول لي شنو الزين. زين اشتغل. هاي 2700 30 ارقام، لا كلهم يروحون. الو الو الو، دقيقة، دقيقة، صوت اللعبة نعم please. Okay هسه وين اروح؟ طب على الصناديق هاي الفوق. على الصناديق هاي الفوق وين؟ الفوق السلة هاي طبينا عليها هسه. هاي؟ فوق العربي او اي هاي اول وحدة. إيه. روح على مال ال M20 باوع، هسه هاي ال M20 دا تشوفه؟ باوع هذا الخط دا تشوفه الطويل، اكو صندوق فوقه بالاخير. هذا يفوق، اي هذا دوس عليه. ها دا تشوف ذن الاثنين، هاي من يقبط اللوكي يصعد لي فوق، ها تدوس على الصندوق اللي جوا اكو فتح، هاي من يقبط اللوكي تفتح صناديق، ال open. تدوس عليها يعطيك شغله من ذني، انت وحظك. تقريبا يتقبط ب 50 فره، يعني تقريبا تجيبه لما توني تجيبه وتمكسه. okay. يلا. هسه شو اسوي؟ هسه ابدي المقدمة مالتك اول مرة مقدمه اسويها. مالتك وبعدين شو اسمه. okay. هذا سد الصوت علينا، سد همتين. لا خليكم، حتى اذا احتاجكم اقول لكم، واحنا نقطع بعدين من هذا اقول لكم. اي يلا okay، وانا اقطع. هسه انا شو اسوي؟ هسه سده من هنا، دقيقه، هسه اروح. هسه اشتري من ذني ب 540. ايه. با با. إيه، با من ذني. الاشتراء مالتك شلون؟ با شوف، تشتري اول مرة على 540، النوب تشتري على 60 60، النوب 540، تعوف ال 500، ما تسوي لها skip لل 540، خوش؟ وبراها عادي تقدر تسوي skip قبل تطلع لك، يعني بس خليه يطول فد 3 دقائق ووراها سوي براحتك. يعني ما فهمت شلون؟ هاي ال 540 تقدر انه مرة واحدة تطلع قبل، يعني هيك قبل بدون ما تطلع لك هيك legendary وما ادري شنو، ومرة تقدر تسوي لها skip، صح؟ skip ما فاتح لا. انت؟ لا يسوي skip، لا يسوي skip، بدون skip. ما ادري، هسه صارت هوسه، ها شكو؟ حاتم، افهمني، با علي، افهمني، با علي، بابا. skip اسوي ليش اسوي skip على شنو؟ عوف skip، عوف skip، عوف skip، ما لك شغله بال skip. باوع، هسه اول ما تبلش المقدمة تفتح هذا ابو ال 540. حقول من هون راح افتح مال M24، مو؟ اي، باوع. جاي وإذا نطور طلع لك M14. M20، اذا طلع لك M20 او شو اسمه شيء اسطوري، شلون ردة فعلك عليه؟ ها، حتى هاي خليها بالمقدمة ويخلي عليها تغويش، حكي عدل؟ اقول لك هذا ليش 360 عندي ال live؟ ما اعرف، انت شوف ايش مخليه. مسوي full HD انا. انت مسوي لها record هماتين، افتح ال record وياك هماتين. طلعت هاي معود اش. خاف يطلع ال stream بمشكله، افتح ال record. لا حول ولا قوة الا بالله، الشمس العنقبه. اي العد اللي شو اسمه اللي ذوق العنب عنا حامضا يقول يلا سوي. ما اعرف هسه ال quality مال راح اسوي، والله شو اسوي، شو يطلع يطلع. start stream، start recording. okay، يلا خلينا نبلش. مرحبا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم وياكم في دقيقه، خليني اعيدها. حبايب يا بدا قاعد تتمضحك انت، شنو السالفة؟ سوي mute على ابليسك. مرحبا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم ابو الفتافيت. من ابو الفتافيت؟ على ابليسك. okay، راح نعيدها. مرحبا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم طبعا جبنا لكم فشي جديد، طبعا نزل PUBG Mobile اللي هو ال M24، وتقدر انه تطوره. طبعا طريقه كلكم تعرفون انه شلون تطورون الاسلحه، فاليوم اني شحنت بشدات، ان شاء الله نفتح ال M24 ونطوره وياكم. حبايب قلبي، سوونا راح اعيدها، انتوا وياي؟ ايوه وياك. هذول دزوا لي دعوه، شلون ظل الصافن انه منو هذا؟ okay، راح اعيدها. okay، مرحبا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم فيتر 64. اليوم راح نسوي لكم فتح ال M24. طبعا مثل ما تشوفون انه ال M24 نزل جديد، فحاليا راح نفتح وياكم. وهذا معود روح شنو المقدمة على ابوي ان شاء الله. okay. اكيد. اي مو ما مركز، دقيقه. okay، واحد، اثنين، ثلاثة. مرحبا شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. حبايبنا الطيبين، اليوم جايب لكم شغله جديدة نزلت PUBG Mobile وهو ال M24. حاليا تقدر تفتح ال M24 وتقدر تطوره، يعني ال kill message والشغلات كلها الاضافية اللي تنضاف لها مثل ال M4 الثلجيه. طبعا اليوم راح نفتحها وياكم، شحنا لكم كم شداد وياكم، ان شاء الله راح نفتح الباكجات ونشوف شنو اللي راح يطلع، فخليكم ويانا. هذا حظ منو؟ حظ بيبي. شوفوا هذا حظ بيبي، نشوف شنو حظ بيبي. يا الله، سعدية حمدية ماكو. okay، هسه شنو نسوي؟ حظ منو؟ حظ سعدية. نشوف حظ سعدية انه شو تسوي. لان هاي الشغلة يراد لها حنكوشيه. ايوه باعش طلع. الله على اللبس الاسطوري، يا سلام يا سلام. okay نشوف ماكو شيء. okay هلا طلعت الشفقة. حلو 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 حلو. okay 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 okay، خلينا نسوي شغله. Thanks. ناخذ ابو 60 نشوف. okay شباب، هذا عيون المشاهدين الطيبين اللي هم جماعتنا وحبايبنا اللي متواجدين ويانا دائما بال live. خلينا نشوف 1 2 3. okay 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 okay، هاي وعيون منو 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 منو؟ وعيون حسام. حسام خلينا نشوف عيونك، ولا تطلع عاوية. انا على ابليسك، انا على ابليسك حسام. هاي وعيون مبين، لان عيون مبين. ال locker صعد عندك، افتحه. شنو ال locker؟ هذا الصندوق الكبير اللي فوق. افتحه؟ ايه. شو اسوي هسه؟ open؟ سوي له open. Cool. Now ارجع نفتح 500. ترجع مرة لا. Okay. وعيون مبين ما فتحنا، مو بعدنا؟ Okay. وعيون مبين. يلا بيض عيونه بيض. Okay منو حظه قاعد؟ منو خلينا نشوف متابعين مرة اللخ. خلينا نشوف المتابعين مرة اللخ لان ما اعطيناهم فرصة هواية. خلينا نشوف. حمدية طلعت الطاقية مرة اللخ. Okay طبعا هسه راح نسوي عيون منو؟ تدرون منو؟ وعيوني، لان انا عيوني ما شاء الله عليها يعني دمار دمار. 1 2 3 لا تفشلونه. يلا يلا M24، يلا سعديه. ايه ماكو، يلا ماكو. قبر علي جاي من قبر. Okay وعيون منو؟ عيون منو؟ هاي وعيون ابو خليل ابو البيض. خلينا نشوف عيون ابو خليل شلونها. صدق بيض، نعال ابليسك. Okay هنا هسه نسوي نشتري ابو 60 حتى نكسر الفقر. Okay افتح 60. ماكو، نعال ابليسكم. وراح نفتح حنكوشي بنكوشي. حاض حاض حاض. سجاد ال noob. تقدر يحجون؟ Okay وعيون صعد الصندوق حاتم. حلوة اجانا material. Okay طلع لنا material. هسه نسوي وعيون الحب مالي. نعال ابليسك يا والله. Okay نسوي وعيون ببجي البيض. ليش هيك؟ Okay وعيون زين ال noob. هاي عيونك وعيونك يا زين. حمدية 1 2 3. Material طلع لي. حلو حلو حلو. حطه زين. Okay وعيون منو؟ وليد القيسي. وليد، تعال وليد. لان وليد عنده حظ مو طبيعي. ها وعيونك وليد، والله اذا طلعت بيض. يلا يا وليد، يتقدم وليد، حلوة. يلا وليد، الله انك بيض يا زلمة، الله انك بيض. بقى على 60، على 60 افتح. okay افتح حلقة واحدة هيك. ها؟ افتح هيك، افتح هيك، ظل اضغط، ظل اضغط. لا حاتم، حاتم ظل اضغط بدون ما تشوف، ظل اضغط مرة ثانية، بسرعة بسرعة. والله انكم بيض، والله انكم. بعد لك كم شده وتاخذ ال M24. زياد يعني. يعني فد 1000 شد بالزايد. لازم اشحن. okay. افتح صناديق الباقيات. افتح صناديق الباقي صدق. اللي هن هنا مو؟ اللي هن موجودات بال inventory. باش قد من عندها. okay. 70 تقريبا حيصير 10. عندنا صايرات 10. okay. وبعد ايش عندنا؟ عندنا هاي 9، هاي 7. okay. نفتح ذني بالبداية؟ يلا okay. 10 10 حاتم. okay شباب، هاي وعيون سعدين ام اللبن. دبر عليك يعني. حلو. شنو؟ طلع لك البنطلون وال parachute season 3. والله؟ والله. يلا ال M4 skip. حلو. الله ال M4. ال M4. هلا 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 بال M4. با هذا الفتش كأنه فتش سجاد. اقلب اقلب الواجهه، اقلب الواجهة على على يمينه، على اليسار، على اليمين، يمين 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 يمين. okay okay. يا البيض. يلا باسمي هاي. على بليسه. okay. هسه نجي على ذني يا محفوظ السلامة والبقى. okay. سوي لي ال glitch مالته، شو اسمه، شلون اسوي؟ حاتم ال glitch مالته يوقف. okay. صلخه. اخر الملابس. لا لا لا، مو من مو من اللعبة، من شو اسمه، نفس الصناديق. okay. اطلع من الصناديق، من الصناديق، من الصناديق، مو من هنا. روح للصناديق. ايه سوي لي use، روح يم الصناديق واخر الملابس اللي بالصناديق، ما هو يعطيك اياها ملابس كنات. ايش بيك؟ وينهن؟ لابسهن. لا طب على الصناديق، بس افتح الصناديق. طب على الصناديق، ارجع على الصناديق. ها صناديق، صناديق صناديق الصناديق. طب عليهم كانها ما تفتح. okay. سوي له use، روح على الصندوق سوي له use. صندوق اي سوي له use. ايه okay. شيل الملابس اللي طاقيانها. شيل الملابس اللي دوس على ملابس. اي دوس على ملابس. اي شيلها مرت اللوخ، دوس مرت اللوخ. اي شيل هاي اللي لابسها الخوذه. الخوذه جوا جوا فوق فوق على اليسار. اي حولها ولد على اليسار، على اليسار يجي فوق ولد وبنيه. اي دوسها وبعد رجعها بنيه. اي انزل لي جوا، انزل لي جوا بالهاي مال الصناديق. اي انزل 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 نزل نزل ال locker. اي طلع ال M4 الثلجي. لا ال M4 الثلجي، ال M4 الثلجي. اي دوس على ال M4. اي فرها البنية اللي ورا، فرها. اي افتح العشرة. ها يا الله، من هنا لو هاي يا هي. اي منا منا اليمنى اليمنى. اي نفتح وحده وحده لو كلهن؟ لا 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 كلهن. يا الله. no شنو هاي؟ لو خلاص سعد يوم اللبن بنفسها جتي على بليسك. خلينا نشوف شنو اللي وراها. لك شنو هاي؟ يا رب الثلجي باع الخوذه. الو باوع. حلو هلا. طب شنو هاي؟ طلعت لك هسه مور اخذ 3 بعد 10؟ لا لا ماكو، ما عندك فلوس تطلع. شلون مو انا؟ مو اكو هنا. سوي skip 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 هذا لل clan. عندي وحده. يلا روح توكل. حلو هنا هاي. هنا. طلعت لك خذ. هنا انت شفت ايش طلع؟ اي. كامل اليوم. روح للصناديق البقية بال inventory، وبعد عندك صناديق همات هنا. ماكو. لا. اثنين. لان اثنين جوا. وينهن؟ جوا. ايه صدق. okay نفتح؟ نفس الحالة. واحد. نفس الحالة. نفس الحالة. هو على هاي الحالة. لا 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 لا. بصف، خذ بصفة. اي خليه الاوزي. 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 اي روح توكل. ايوه ايده يا وديع. ايوه. ها شنو هذا؟ طاق صندوقين، طاق صندوقين. مال شو اسمه؟ مال الملابس. ايده يا وديع، ده الحظ يا وديع. هسه نفتحها. هم نفس الحالة حالة. ايه هسه نصلخ ابو نصلخ واخر. تعال ليش تصلخي؟ تعال شنو نخليه؟ نخلي M4 هذه؟ ايه خلي الام فر على هذا. نسوي له وين؟ بس ما اطلع هسه، روح انزل لي جوا، انزل لي جوا، انزل انزل انزل، خلي هذا الباص، ارجع على الباص، انزل اصعد لي فوق، اصعد اصعد. وين اصعد بعد؟ الباص، اي هذا الباص فره الباص. اي فره، اي خلي طول انا، اي عاش ايدك. يا البيض صار لك ساعة فره ومرة. okay خلينا نشوف طبعا. هسه طب على RB. على RB okay. عندك مال هذا نطق RB. okay روح افتح صناديق، اما تشتري صناديق. منين؟ من ال redeem؟ okay ونروح طب على الصندوق الكبير اللي فوق. okay اي واحد ناخذ؟ احنا عندنا هو هذا نفسه هذا؟ جبل. اي كذا عندنا احنا 900 يعني 55 9 بعد واحد. اي هاي حمدي 10. ما ترد باسم المتابعين، وهاي باسم المتابعين الطيبين. والله اذا طلعتوا بيض. لا مو المتابعين، هاي باسم اللي يدعمون. ايه باسم ال supporter، ال supporter، كل ال supporter عندكم شلع قلق، خلينا نشوفهم. يا البيض كل شيء ماكو. والله انكم يا البيض. يا البيض. okay هذا هو. هسه هنا خلصنا؟ خلصنا هنا بعد. okay انا قزقزت على هذه. ايه okay. وين الحنكوشي؟ وهذا الناري. لا الملابس اللي بصفها. اللي بصفها حاتم في الشيء. اي هاي عندي الجنطه مالتها. okay وهاي شنو مال season 8. okay واكو ايش طلع عندي؟ طلعت خوذ. لا طلعت هاي، وينها؟ هاي همين. هاي هي والطاقيه. طاقية مال الخوذ. الخوذ شوف ايش طلعت لي. طلعت لي هاي. هاي فشي وياها. لبسها الطاقية. دقيقة اكو هنا هاي الطاقية مالتها يعني. ايه حاتم هسه اكو لي، هسه خليك هنا، اكو على اليسرى لي فوق اكو ثلاث خيارات، دوس اللي بالنص. دقيقة اكو مال عين طلعت لي، وينها؟ صلختها هي الصلخة، انا شايف هي تريد تصلخ. هاي انا هاي. هيك. ايوه شو تريدونها؟ هاي اللي على اليسار بالنص. لا عفوا صفحة، عفوا لا اضغطك. على اليسار، على اليسار بالنص. على اليسار اللي فوق، اللي فوق على اليسار بالنص. بالنص على اليسار، مو يمين. هاي يمين ترى. يسار الماوس. هاي؟ اي هاي. اي دوس عليها، فكك هاي اكو صح. select all جوا. لا على اليسار، على اليسار يسرتك زائد. اي قول لك. okay هسه اكو خيارات زين اللي يمنه. هم دوس، انزل لي جوا. شوف اسلحه، شوف اسلحه. اي نفسيته حاتم، ارجع نفسيته. السلاح والسيارات. اي هماتين نطلع لك مرتين 120، والجوا هماتين. ماكو. نعم. ماكو. okay. يراد لك كم شده حاتم. جيب ال M20 بلكي يطلع. سوي بعد 10 دولارات حاتم، خلي 10 دولارات. هذا الباراشوتات حاتم، باراشوتات فككين. مو راح تصير هوسه يا حجي، خليها غير يوم. ايه نكملها هسه، هاي سجلناها ودز لك اياها وتبقى بس نشحن شوي نكمل مال. مو غير وياها، مو حظ فاشل. بس خلي 10 دولارات وجرب. 10 دولارات يا معود، مو هسه لازم اطلع log out و log in. عادي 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 عادي. ما اريد اخلي ال password يطلع بالها. شنو ال password ما تخليه يطلع؟ ساعة بالخمسة راح يصير عم باث. يلا بدي اسوي 10 دولارات، بس 10 دولارات. غير ويا حظ حاتم بلكي يطلع لمة 20. يلا يا عم نخلص من الفيديو، ما نظل يوميا نسوي. ترى عادي تقدر تشيل الشاشة مال الببجي بال شو اسمه الثانية، الشاشة الثانية. 100 دولار الطم على راسي، 100 دولار ذب وكل شيء ما طلع لمة 20. لا ايش قد حظك بيض حاتم. 10 دولارات؟ شو اسمه ال Royal Pass ال 600 ايش قد؟ ال 1000 ايش قد يصيرن؟ تقريبا ال 10 دولارات. 660 شده ب 10 دولار. اي كلش كافي، 660 شده كلش كافي. هي هاي بس 660. لا خليها 1100 حتى شنو، حتى يصير مرتين يسوي بيها. 1100 يعني تحكي عن 24 دولار، شو تحكي؟ 25 دولار. 24 دولار؟ لا تخليها 600. 1115 دولار. 1115 دولار ترى. يعني 300 600 330 660. هسه شنو شو اسوي؟ شو اخذ بس 600 دولار. سوي 600 شده. 600 شده بس. شلون هسه افصل عليكم يعني؟ ها فتح. لا مو دخلت، ايش بيك؟ مو دخلت هي، مو انت. اي okay يلا هسه نروح على هنا. okay هاي ناخذها كاملة؟ صورت؟ اي صور. okay باسم المتابعين. 1 2 3 بسم الله الرحمن الرحيم. ابدا رد على ابوهم يا ابو. يلا اطلع، طب على هذا الصندوق الفوق. الصندوق الفوق. صندوق ايه. سوي له والله بيومهم صدق كذي. بقت 155، بقت 155 على 60. تفيها 3. حاتم باوع، اكو على اليسرى هذا الخيار. اي بصف هذه؟ لا 60. افتح 60، افتح 60، اي افتح 60، باقي عنده افتح 60. 60 باراشوت بعد 60. ما هو سوي skip، سوي skip لهذا لل clan. يا clan ما تقول لي ما افهمك. مو هاي نزلها بال clan، هاي بالانجازات ياخذونها عالم فلوس. شكل اسطوري يروح بال clan. حتى اكو على اليسرى هاي اللي بصف ال season، هاي النقطة الحمراء، اي طب عليها. يا نقطة، النقطة الحمراء. mission. اي هاي سوي له جمع. okay حاتم عندك VPN؟ لا لا خليه يروح يسوي live، يروح يسوي live. يلا سده. هذا هو؟ هاي والله انا على ابوهم لو بحطه فوق الموبايل.